بكم وحاضرينكم وما يسمى little bit of games and a little bit of fun. My colleague, Mr. د.وليد, in addition to his multi-talented skill set, I will let him talk a bit about himself and then teach you a little bit about the game that I have no idea what it is. Good evening. Hi. Good evening. Good evening. How many of you know me? Raise your hands. 1, 2, 3, 4, and the anonymity there. No? Maybe if you ask me in Arabic. كم واحد يعرفني؟ ممكن. It's the same. السلام عليكم. أنا اسمي وليد خالد أو معروف على السوشيال ميديا. وليد خالد حاليا باحث دكتوراه مجال تدريس اللغة الإنجليزية. اليوم جيت ضيف شرف على الجماعة اللي ما راح يقصرون وياكم مجال تدريبكم عن اللغة لأنه وقت جاي حتى تكون فرصة حتى تتحدثون. أغلب الفرص اللي مريتوا عليها هي إنه أنت تروح تحضر ورشة تدريبية، وهذه الورشة التدريبية أنت تقعد كمستمع. المحصلة النهائية إحنا إذا نقسم عدد الساعات اللي تاخذها، افترض إنه الورشة ساعتين، الورشة بها 10، فأنت بالمحصلة النهائية راح تسوي براكتس بالإنجليزي 5 دقائق 10 دقائق. هذه على مدار الأسبوع يعني نص ساعة، على مدار الشهر ساعة. يعني فمو كلش productive skills مالتك راح تكون عالية. بالبداية كنا نعطيكم فكرة إنه حقيقة احنا يعني نتعلم من تجارب الآخرين. إنه بالإنجليزي يقول everything we know we've learned from somebody else. يا أما هذا الشخص inspired us or mentored us or guided us. يعني كل واحد له تجربته الخاصة ويا هذه اللغة. بالمحصلة النهائية احنا يعني عبارة عن magnetic creatures. يعني we attract things that are similar to our feelings, to our ideas. We get attracted to that. فأنا حقيقة من عائلة ريفية، يعني بعيد عن مجال اللغة والاحتكاك باللغة. لكن اللغة هي فتحت لي آفاق كلش كبيرة بهذا الجانب. عائلتي الريفية ساكنة جنوب بغداد، ولا واحد من عندهم محافظة واصل. ما واحد منهم يتحدث اللغة الإنجليزية أو عنده توجه إلى اللغة. لكن السر نجاح أي شخص هو نجاح تحديدا هو المكتبة اللي بالبيت. يعني هذا كان الجانب المضيء بأي عائلة ممكن تطور أطفالها بالمستقبل، أنهم يخلون مكتبة صغيرة بالبيت يستفيد منها. على الأقل هذه تجربتي الشخصية. يعني بديت أقرأ هذه الكتب وأشوف هذه المغامرات 80 يوم حول العالم around the world in 80 days. هذه الروايات خلتني أفكر شلون أقدر أسافر، وحتى أسافر شنو اللغات اللي المفروض أتعلمها. فبديت بهذا المسار ويا اللغة الإنجليزية، تعلمت المفردات الأساسية. بعدين رحت كلية لغات، اكتشفت dimensions جديدة للغة اللي هي grammar، كل شيء تحبوها طبعاً. وإضافة إلى احتكاكي من الأشخاص الآخرين اللي هم inspired me. واحد من هذول الأشخاص قبل قليل كنت أتحدث وياه ماما، يعني خلينا نروح لهذا المؤتمر. مؤتمر أنا كنت كلش interested، كنت كلش تعبان حتى أروح. فهو ألح علي. نرجع للمقولة everything we know we've learned from somebody else. أنا لو ما رحت ويا هذا الشخص ما كنت أنا أوقف هنا قدامكم وأتحدث. رحنا لهذا المؤتمر في فندق فلسطين، كانت أكو ورشة تدريب لطرائق اللغة الإنجليزية. contact information مالهم. ورا شهرين 3 دزونا لينكس مال scholarships. فمن هذا اللينك أنا سويت application scholarship. وبعدين رحت كملت الماجستير مالتي طرائق تدريس اللغة الإنجليزية في كاليفورنيا. مدة 3 سنوات كملنا التدريب هناك. رجعت للعراق، بديت يعني تعرف give to be given. فعلى هذا المقولة بديت أشتغل. I give people lessons about how English can make a big difference in your life. وهذا difference is not only on your family level. You can be inspiration to people. You can guide people. You can inspire people. You can travel with English. You can get job opportunities. هسه احنا عندنا privatization أو نظام الخصخصة أو القطاع
خاص. اليوم الصبح كنت في لقاء في الجامعة الأمريكية في بغداد، اللي أنصح الكل يشوف الفيديوهات مالتها ونمط التدريس مالتهم والفكرة من التدريب ديالتهم. فقالت لي المسؤولة عن الماركتينج، قالت لي احنا مستقبل العراق معتمد على اللغة، فإذا ما تطور هذا الجيل اللغة مالته يعني اكو كلش opportunities وايد راح يضيع على هذا الجنريشن. opportunities. I like how you say it. فالمحصلة النهائية انه يعني the last string of hope that you have in this country is probably language and language learning. نجي على النقطة الأساسية اللي حتى نكون براغماتيك شوية أو براغماتيين. شنو الجانب اللي احنا لازم نطوره ونركز عليه أكثر؟ احنا بالمجتمع العراقي عندنا مقولة طبعا صارت يعني مستنزفة انه I know what you say but I do not want to say to you. أنا أعرف ايش أنت تقول بس أنا عندي hesitation. هل هذا الهيزيتيشن طبيعي؟ الجواب 99.9 مشاكلنا اللغوية هي مشاكل نفسية ولغوية. مثلا fear, hesitation, depression, shyness، هذه كلها يعني تدخل ضمن قائمة psychological negative effects on you. يعني حتى احنا فشي نسميه، أنا أسميه linguistic bullying اللي هو التنمر اللغوي. Your English is really funny. Your English is bad. Why do you say it that way? هذا تنمر لغوي تحصله بالعائلة مالتك، بما انه انت بالعائلة مالتك هو القيمة الحقيقية مالتك خارج العائلة. انت الفاليو مالتك هي الكوميونتي فاليو، انت سوشيال اسيت، انت يعني ثروة اجتماعية مو فقط رقم ضمن العائلة. تعامل العائلة معك يختلف عن تعامل المجتمع معك. وبالتالي لا تحكم على انه الجادجمنت اللي تاخذه من اخوك او من اختك على انه لغتك هي اللي انت حاليا تعاني منها. مشاكلنا النفسيه تحل نفسيا، ومشاكلنا اللغويه تحل لغويا، واكو تطبيق لها بهذا الجانب بهذا التدريب. يجي من the 3 P's rule: practice, practice, practice. Now the question is, how do I practice? What should I practice? Well, هذه good opportunity لك now. You have Christine, she's a native speaker. I think the best language that you get is from professional English learner and professional native English teacher like Christine. We have Ayat. We have Mina. They're very professional. And Akil. And Akil. Sorry. Yeah, he will be. فهذه فرصة لك انه use them to speak. مشكلتنا بالمجتمع العراقي هي مش مشكلة إنتاجية، مو مشكلة إدراكية. فرق بين الإنتاج والإدراك. الإدراك هو your reading, your listening. احنا بالمجتمع العراقي هذا الجيل تحديدا درب على أساس التواصل الكتابي والقرائي. يعني احنا اعتمدنا على مناهج تربوية دربت الناس على التواصل باستخدام الرسائل والبريد اللي تدزه البريد اللي واصل معكم هسه. فمن اجى موضوع الكوميونيكيشن صار عندنا جاب. هذه الجاب منين اجت انه المجتمع يريدك تتحدث وتستمع وتفهم بس مو تكتب وتقرا. فعندنا هذا الاشكاليه الاساسيه في هذا الجانب. فاحنا مشكلتنا انتاجيه بالكتابه. الناس اللي يشتغلون بالمؤسسات الخاصه حاليا عندهم مشكله بالممارسه بالايميلات، بالبزنس كوميونيكيشن مثلا. اضافه الى عندنا مشاكل الخاصه بالكونفرسيشن، انه what should I say to what and how. هذه مشكلة ثانية. إن شاء الله جماعة ما راح يقصرون. أنا will be walking hand in hand with them along the way. إن شاء الله we'll work together on that. هسه حاليا ننتقل للموضوع حتى نكون شوية نستغل هذه الفرصة ونستغلكم حتى يصير عندكم شوية إنتاجية، وبنفس الوقت اليوم مو بس قاعدين يعني. You're not chillaxing there. We need you to be part of the game, to learn something, and to exit that door saying, well, I've learned 1 and 2 and 3 from this jabbering of people in front of me. Are we good? Okay, great. Thank you so much. Now I ask, should we transition to the activity or? Yes. You coming, please?
Are you coming? Are you coming? You coming? Please join us. It's fun. Promise you. Why are you not coming? Sir, my friend, come over. Come join us. You, I'm talking to you. Yeah, come join us. Okay. No, come join us. Be part of it. Now, what you see reflected here is in the questions. Do you see them? Talk about a journey you took. Talk about your best friend. Talk about the last time you met your friend. Now, you please come and face the audience.